بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا فإما قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك والذين كفروا وكذبوا بآياتنا
أصحاب النار أصحاب النار والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون